السادة الرائعون مشاهدي أغا سمارت ستور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أنا ضياء أغا، والنهاردة معانا حلقة من نوع جديد، وهي مقارنة ما بين معالجات انتل ومعالجات رايزن من AMD. تقريبا ما لقيتش أي توضيح بشكل شامل ومبسط للمستخدم، يعني معظم المقارنات هي مجرد مقارنة ما بين عرض معالجين وإمكانياتهم بدون تفاصيل عامة عن الاختلافات الجوهرية. فجمعنا معلومات على قدر الإمكان بتحليل دقيق مبسط عشان نقدر نوصل لكم معلومة بشكل هيقدر يفهمك كل جوانب الاختلاف ما بين المعالجين، وهيخليك تقدر تحدد ايه اللي تقدر تشتريه ما بين معالجات انتل ومعالجات الرايز. تابع الحلقة للنهاية لأنها مقسمة أجزاء حسب نقاط الاختلاف، والنقاط دي كالتالي: أولا هنذكر الاختلاف في الأداء، ثانيا تقنية التصنيع والتقنيات المتقدمة للمعالجين، ثالثا التطبيقات والبرامج الملائمة، رابعا أداء برامج محددة على المعالجين، ثم خامسا هنذكر أداء المعالجين في الألعاب، وسادسا درجات حرارة المعالجين في الاستخدام، سابعا هنذكر كروت الشاشة المدمجة، وثامنا هنذكر فروق الأسعار. فتابع الحلقة لأنها الأولى من نوعها بدون اقتباس، لأنها هتجاوب لحضرتك عن أسئلة كتير كلنا كنا منتظرين إجابتها عن المعالجين. عن إيه اللي ممكن يخليك تحدد نوع المعالج المناسب ليك ومدى تناسبه مع استخدامك طبعا، وهنذكر ده بأسلوب علمي مبسط. فيلا بينا نشوف الحلقة المميزة دي عن موضوع النهاردة، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك وتفعيل زر الجرس لو لسه مش مشترك في القناة. أولاً هنتكلم عن تحليل الأداء لكلا المعالجين. بالنسبة لمعالج AMD Ryzen، أفضل تشبيه له هو زي فريق كرة القدم اللي عنده لاعبين كتير، معاه مدافعين ومهاجمين ووينجين يمين وشمال وخط نص وهكذا، يعني بيقدر يعمل أكتر من حاجة في نفس الوقت بطريقة العمل الجماعي. على سبيل المثال زي تحرير الفيديو والجرافيكس بمنتهى البساطة، نظرا لأن النوى كتير وكذلك الثريدز بتكون كتير. وطبعا هنفهم حضرتك بالنسبة للثريدز معناها إن كل نواة منقسمة 2، يعني لو معالج ب8 أنوية بيكون ب16 ثريد. معنى الكلام ده لو انت عندك شغل كتير بتعمله في نفس الوقت، إذا رايزن هيكون الخيار الأمثل. أما معالجات انتل بيكونوا زي المصارع في الحلبة. المصارع في الحلبة بيعتمد على قوته الفردية، بيكون عنده القدرة على ممارسة كل أنواع القتال عشان يقدر يفوز. فالمعالج ده بيكون قوي جدا في الأداء الفردي وخصوصا في لعب الألعاب. فلو انت من الناس اللي بتحب تلعب كتير، انتل هيبقى الخيار الأمثل ليك. مثال على كده عشان نفهم الفكرة أكتر، لو أنت بتشتغل على تحرير فيديو ببرنامج زي الأدوبي بريمير برو ومعاك معالج زي رايزن 9 5900X، المعالج ده ب 12 كورز و24 ثريدز، ده هيكون خيار رائع ليك عشان يسرع شغلك ويوفر وقت. فلو انت بتحب لعبة مثلا زي كول اوف ديوتي مودرن وارفير 3، ممكن تلاقي ان كور اي 9 10900K وده معالج من انتل هيبقى الخيار اللي هيديلك اداء جامد جدا طبعا، والعكس صحيح بالنسبة للمثالين. اذا الاختيار بيعتمد على احتياجاتك والشغل اللي انت ناوي تشتغله، فركز في اختيارك حسب احتياجاتك. هنيجي للنقطة الثانية، وهي تقنية التصنيع والتقنيات المتقدمة. هنتكلم عن التكنولوجيا اللي بتتحط في كلا المعالجين. بالنسبة ل AMD Ryzen بيستخدم تقنيات حديثة جدا، وهي التصنيع بتقنية ال7 نانومتر، ودي تقنية عالية جدا في التصنيع. والنانومتر ده بيبقى حجم الحاجات الصغيرة اللي جوه المعالج، وكلما كان الرقم أقل كلما كانت التقنية أحسن. مثال على كده، لو أنت بتستخدم رايزن في تشغيل ألعاب أو برامج تقيلة زي مونتاج فيديو، ال7 نانومتر ده هيخلي المعالج يستحمل الشغل ويوفر طاقة في نفس الوقت، يعني تجربة سريعة وكفاءة عالية. أما بالنسبة لمعالجات انتل، عندها مجموعة كبيرة من المعالجات بتقنيات مختلفة. ممكن تكون في تقنيات تانية مش ال7 نانومتر، بس ده بيدي للمستخدم حرية كبيرة في الاختيار حسب احتياجاته. مثال على كده، مثلا لو اخترت معالج من انتل زي كور اي 9 11900K، التقنية بتاعته 10 نانومتر سوبر فاين، هتلاقي أداؤه قوي واستهلاك طاقة فعال. فهنا طبعا بتكون حرية الاختيار ليك، يعني من الآخر انت اللي حر في اختيارك. هتلاقي كل معالج عنده تكنولوجيا متقدمة، والاختلاف بيكون في الاحتياجات. النقطة الثالثة هي التطبيقات
والبرامج الملائمة. الفكرة في استخدام أي معالج أصلا بيكون إنه يتناسب مع استخدامه. يعني AMD Ryzen عامل كده زي الهايبر ماركت اللي هتلاقي فيه كل السلع مجمعة. لو انت دخلت هايبر ماركت هتلاقي اللي جاي يشتري سلع أساسية، وهتلاقي اللي جاي يشتري حلويات، وهتلاقي في الناحية التانية اللي جاي يشتري أجهزة كهربائية. ده علشان هو مكان بيناسب الناس اللي جاية تشتري كل حاجة. معنى الكلام ده إنك تقدر تفتح أكتر من برنامج وتشتغل على حاجات مختلفة في نفس الوقت. لو ادينا مثال على كده، لو انت مثلا بتصمم جرافيكس وبتشتغل على فيديو في نفس الوقت، رايزن هيكون ليك أفضل لأنه هيديك أعلى أداء في المهام المتعددة. أما في الناحية التانية معالج انتل مثلا، لو انت ناوي تشتري ماركة معينة على سبيل المثال شاشة من شركة معينة ودخلت هايبر ماركت، مش هتلاقي كل الشاشات بجميع أنواعها في الهايبر ماركت متوفرة. هتلاقي نماذج من كل أنواع الشاشات في محل في الهايبر، إنما كل الأنواع بكل الماركات صعبة شوية. فانتل هنا كأنك دخلت محل متخصص في الشاشات أو معرض لشركة مصنعة للشاشات. طبعا هتدخل هتلاقي كل اللي تحتاجه بدون مشاكل بالنسبة للشاشات فقط. معنى الكلام ده إن أداء الانتل فوق الممتاز في الألعاب والتطبيقات اللي بتحتاج قوة فردية. هندي مثال على كده، لو بتلعب لعبة زي بيس 2023، انتل هيكون اختيار ممتاز لأنه بيدي أداء فردي قوي جدا. فأهم شيء هو إنك تفكر في اللي يتناسب أكتر مع احتياجك. فلو أنت محترف في تحرير الفيديو أو الجرافيكس، رايزن هيخدمك أكتر، ولو أنت جيمر وبتحب الألعاب، انتل هيخدمك أكتر. النقطة اللي بعد كده هي أداء برامج محددة بالنسبة للمعالجين. النقطة دي مرتبطة جدا بالموضوع السابق في البرامج الملائمة، فهنوضح بالنسبة لبرنامج معين مثلا زي الأدوبي بريمير برو، المعالج ال AMD Ryzen بيكون زي الشيف اللي عنده مطبخ كبير بيقدر يطبخ أكلات كتيرة في نفس الوقت. طبعا ده بسبب عدد النوى أو الكورز والثريدز اللي فيه. يعني لو كنت بتعمل مونتاج لفيديو وفي نفس الوقت بتعدل على الرسوم المتحركة، رايزن هيدي لك أداء متميز جدا. أما معالج الانتل ده عامل زي الطيار الحربي اللي واخد خطة محددة إنه طالع طلعة جوية بأهداف محددة، هينفذ الضربة الجوية بناء على الخطة المدروسة والتدريب ويرجع، فبيكون دقيق في مهمة واحدة. معنى الكلام ده إذا كنت مركز أكتر على جودة الصوت في الفيديو، انتل هيبقى خيار مناسب جدا. وكمان لو كنت بتعمل مشروع فيديو وعايز تعدل على حتة معينة بدقة، انتل هيكون له دور قوي في النقطة دي. وبرضه هنوضح النقطة دي أكتر. مثلا لو كنت بتستخدم الأدوبي بريمير برو لتحرير فيديو بيحتوي على مؤثرات بصرية معقدة وكذلك في تأثيرات جرافيكس في نفس الوقت، وقسنا على المعالج AMD Ryzen 9 5900X، المعالج ده ب 12 نواة و24 ثريدز هيكون عنده أداء فائق وهيديك سلاسة في التحرير والتصدير. وفي الناحية التانية لو كنت بتعمل تحرير فيديو مع تركيز أكبر على معالجة الصوت، وقسنا على معالج مثلا زي انتل كور i7 11700K، المعالج ده ب8 أنوية و16 ثريدز هيقدم لك أداء قوي جدا في مهام التحرير بالنسبة للصوت بشكل فردي. أتمنى أكون بسطت المعلومة في النقطة دي لأنها تعتبر أهم نقطة. النقطة اللي بعد كده وهي أداء الألعاب. لو اتكلمنا عن أداء المعالجين في مجال الألعاب، ودي نقطة مهمة جدا وناس كتير بتسأل عنها، هنا بقى لازم نقول إن المعالج الانتل هيكون خيار قوي جدا للألعاب. يعني لو انت من عشاق اللعب، انتل هيقدم لك اطارات عالية وتجربة لعب سلسة. فعلى سبيل المثال لو كنت بتلعب لعبة مثلا زي Call of Duty او فورتنايت والمعالج اللي بتستخدمه هو انتل كور i7 11700K، هيبقى ليك خيار مناسب جدا. بس لازم نذكر ان معالج AMD Ryzen يتفوق في الالعاب اللي بتحتاج لقوة في مجال المهام المتعددة. يعني لو كنت بتلعب العاب بتحتاج للكثير من الاداء المتزامن زي الالعاب اللي بتدعم البث المباشر أو تشغيل تطبيقات خلفية، فرايزن هيدي لك أداء أقوى. فعلى سبيل المثال لو كنت مهتم بألعاب متعددة اللاعبين زي السايبر بانك 2077، فمعالج AMD Ryzen 9 5900X هيبقى هو خيارك المثالي. فبالتالي الاختيار بيعتمد على اهتمامك ونوع الألعاب اللي بتحب تلعبها والتوازن بين الأداء في المهام المتعددة والأداء الفردي. نيجي لنقطة درجات الحرارة وكفاءة استهلاك الطاقة بالنسبة للمعالجين. المعالجات اللي من نوع AMD Ryzen الناس بتتكلم عنها إن حرارتها مرتفعة، بس الحقيقة إنها بتتحكم في درجات الحرارة بشكل ممتاز في الإصدارات الأخيرة. طبعا ده خصوصا لما اتصنعت بتقنية حديثة زي 7 نانومتر. دي تقنية بتخلي الحرارة قليلة وبتوفر استهلاك الطاقة بشكل مناسب. معالجات انتل بتتفوق في النقطة دي في درجات الحرارة بشكل عام،
وحرارتها أقل ومتنوعة في إدارة الطاقة عن معالجات رايزن. نيجي للنقطة اللي بعد كده، وهي كروت الشاشة المدمجة في كلا المعالجين. معظم معالجات رايزن بيجي فيها وحدات رسومية مدمجة بتحمل اسم فيجا جرافيكس. بتقوم الوحدات دي بتوفير أداء رسومي جيد، وبتسمح للمستخدمين تشغيل تطبيقات الجرافيكس. كذلك بتسمح بتلبية احتياجات الألعاب البسيطة والمهام المتوسطة. بتعتمد وحدات فيجا جرافيكس على تقنية التصنيع 7 نانومتر، وسبق ووضحناها في النقاط السابقة. الوحدات الرسومية المدمجة في رايزن بتعتبر خيار جيد للناس اللي بيدوروا على أداء جيد في المهام اليومية والترفيه من غير ما يشتروا جهاز بكارتين شاشة. لكن لازم نذكر إن أداء كروت الشاشة بيختلف من موديل لغيره. يعني في بعض الحالات لو مهامك هي برامج تقيلة أو بتحب ألعاب عالية، في الحالة دي هتحتاج جهاز بكارت شاشة خارجي بالإضافة لكارت الشاشة الراديوم فيجا. أغلب معالجات إنتل بتيجي بكروت شاشة مدمجة HD جرافيكس أو UHD جرافيكس أو ايريس XE جرافيكس، ودي قدرتها بتديها إمكانية تشغيل المهام اليومية بشكل كويس، وحتى بعض تطبيقات الجرافيكس والألعاب اللي مستواها أقل من متوسط. لو اتكلمنا عن ايريس XE جرافيكس، دي وحدات من أحدث التطورات، وبتتميز بأداء رسومي محسن وقوة أكبر في مجال الجرافيكس. الوحدة دي بتكون مثالية للناس اللي بتستخدم اللابتوب لمهام الجرافيكس وتشغيل الوسائط بدقة. الاستخدامات دي بتكون زي تصفح الإنترنت ومشاهدة الفيديوهات وميكروسوفت أوفيس وتشغيل التطبيقات المكتبية المختلفة، وكذلك برامج المحاسبة، وحتى تشغيل بعض الألعاب اللي مستواها متوسط. فلو كنت بتدور على حل للاستخدام اليومي ومش مهتم بالألعاب الكبيرة أو التطبيقات الثقيلة، فكروت الشاشة المدمجة في معالجات إنتل هتكون غالبا كفيلة بتلبية احتياجاتك. بس لو بتعمل أشياء تانية زي تحرير فيديوهات عالية الدقة أو بتلعب ألعاب حديثة، ممكن تحتاج تفكر في كارت شاشة خارجي متخصص لتحقيق أداء أفضل. في العموم أجهزة رايزن كروت شاشتها متطورة كتير عن المدمجة في معالجات إنتل، وأدائها أقوى بكتير، فبتأدي مهام أكتر وقادرة على تشغيل برامج متوسطة وفوق متوسطة إلى حد كبير. النقطة اللي بعد كده هي الأسعار. معالجات ال AMD رايزن بتبقى كويسة في السعر، يعني مش بتكلف زي الانتل الغالية. بتقدم لك أداء كويس جدا وفعالية في استهلاك الطاقة، ودي بتساعد أيضا في توفير فواتير الكهرباء. في العموم ال AMD بتقدم خيارات في كل الفئات السعرية، فإذا كنت محتار مش هتلاقي صعوبة في اختيار المعالج اللي يناسب الميزانية بتاعتك. أما انتل بتقدم معالجات في كل الأسعار برضو، بس عامة بتكون شوية أغلى عن ال AMD. هنا بقى اللي يخليك تفكر في الانتل عن ال AMD لو بتحب تستخدم برامج معينة، أو إذا كنت بتحب الأداء الفردي في الألعاب. بتوضيح أكتر، اختيار البروسيسور بيعتمد على احتياجاتك والميزانية في نفس الوقت. AMD بتقدم خيارات مناسبة للي ميزانيته مش عالية كتير، إنما انتل بتقدم أداء فردي أقوى في بعض الحالات. إنما في المجمل العام ال AMD رايزن بيوفر فلوس وأداء مقابل قيمة مرتفع. الخلاصة من المقارنة دي إن اختيارك لازم يكون بناء على اللي انت ناوي تستخدمه من جهاز لابتوب أو كمبيوتر، مش بناء على إن صاحبك جاب جهاز والجهاز كويس معاه، أو بناء على إعلان ودعاية عن جهاز بيقدمها حد ليك. خصوصا إن معظم الإعلانات عن الأجهزة مش بناء على أسس سليمة بتوضح استخدامات الجهاز الصحيحة، فأصبح معظمها دعائية مفتقدة المصداقية، الغرض منها البيع. احنا عارفين كويس إن شراء جهاز شيء محير، والحيرة تكمن في إن الدعاية للأجهزة هتخليك عايز تشتري كل الأجهزة اللي بتتعرض قدامك ومحتار تختار ايه فيهم. ويمكن هو ده رؤية قناتنا، وهدفها الأساسي هو رؤية معرفية تثقيفية تخليك قادر على الاختيار، بإننا بنوضح ليك ايه اللي ممكن يكون مناسب لاستخداماتك بالتوازن مع الميزانية بتاعتك. فلما تيجي تشتري جهاز، حاول الأول تحدد كل النقاط اللي انت محتاجها في جهاز، وبناء عليه هتقدر تقرر ايه يناسبك. شكرا لكل مشاهدينا الأعزاء اللي شاهدوا معنا الفيديو، ويا رب يكون عجبكم وكان مفيد. وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان توصلكم كل فيديوهاتنا الحصرية، وكمان خليكم مفعلين زر الجرس عشان ما يفوتكمش حاجة في فيديوهاتنا المقبلة. وطبعا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشاركوا معنا في التعليقات آرائكم والمواضيع اللي تتمنوا نقدم لكم عنها حلقات في الفترة القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.